يوم احد وبداية يوم دراسي بالاسبوع من بعد عطله يومين الجمعة والسبت. تعال شوفك الام العراقية الحنونه شلون راح تقعد ابنها يروح للمدرسة. هسه اولا قعدت الام العراقية، العيون مبغبغه والوجه ممرم والشعفه منفوشه والدشداشه هدله صفرة وحمراء وزرقاء، وركضت على ابنها مثل هذا الببيب، جرته من فراشه من اذانه للمغسله. كفختين نايم نايم، شو يسوي؟ وين يطلع؟ يروح عماله نايم الساعة 7، ساعة عنده صاب، ساعة البريد هو، تعال لي والله مصيبة. والنوب جرته من المغسلة، هاي شنو لغمطته صابون، جرته من المغسلة لغرفة النوم. وين بنطلونك؟ وين بنطلونك؟ وين وديته؟ ما يدري. ابو زياه هو غير انت الام تدري البنطلون، جرت البنطلون، طيني مكسورتك، طيني رجلك اليمنى، قرصته من زروره، طيني مكسورتك اليسرى، غمته، اقعد اقعد، طيني ايدك، طيني ايدك، ولك طيني ايدك، ولك موتتنا، ولك طالع على ابوك، لبست القميص لوت ايده، ملشته، عضته.